لما الولاد يطلبوا مني حاجة حلوة وكمان تكون غرقانة في الشوكولاتة يبقى مفيش أجمل ولا أحلى من الوصفة اللي هنعملها سوا مع بعض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ دايما يا رب في أفضل حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنقدم مع بعض النهاردة وصفة لذيذة جدا وطعمها خطير. لايك وشير للفيديو ونسمي الله ونشوف الوصفة بتاعتنا الجميلة. ومعايا 2 باكت من البسكويت. هنا البسكويت اللي انا هستخدمه، وانا عندي النوع ده كان موجود اللي هو جوي، والنوع التاني اشتريته لانه ما كانش مكمل الكميه معايا. اقدر اقول لك انت تقدري تستخدمي اي نوع بسكويت. لو عندك بسكويت العيد ولسه ما خلصتيهوش استخدميه، او كمان بسكويت المدارس اللي الولاد مش بياكلوه استخدميه، يبقى تمام جدا معاكي. ومعايا كمان فول سوداني. الفول السوداني ده كميته قد ايه؟ 100 جرام، والبسكويت 260 جرام. تقدري تستخدمي الكميه اللي انت حباها، مفيش مشكله خالص. لكن انا لو كان عندي البسكويت بتاع المدارس او بتاع العيد كنت عملت استخدمته، ولكن ما شاء الله اتنسى. البسكويت اللي احنا عملناه سوا في العيد ما شاء الله يعني مفيش منه تمام خالص. الف هنا وشفا يا رب. في الكبه، وابدا ان انا انزل بكميه البسكويت بتاعتي زي ما احنا ما شايفين كده، بس خليت كام واحده على جنب هقول لكم ليه. وكمان ال100 جرام من الفول السوداني، وهنفرمهم كويس جدا مع بعض في الكبه لحد ما ينعم معانا خالص، يبقى زي حبيبات الرمل كده، ناعمه جدا وتمام. خلاص زي ما احنا ما شايفين سوا يا حبايبي بالشكل ده، بقى ناعم معانا وتمام وكل حاجه. وهقول لك لو انت مش عندك كبه تستخدمي ايه، هنشوف سوا مع بعض دلوقتي حالا. هنا بقول لكم على البسكويت، الفكره دي كويسه جدا. يعني لو انت حابه تستخدمي اي نوع بسكويت متوفر عندك ومش بياكلوه الولاد استخدميه بالطريقه دي، ممتاز. معانا هنا كيس من اكياس التلاجة العادي خالص، وهبدا ان انا بس افتحه فتحه كده زي ما احنا ما شايفين، والباقي من البسكويت الكام بسكوتيه اللي قلت لكم عليها، وانزل بيه بالشكل ده، وعليه برضو شويه من الفول السوداني. تمام. وهبدا ان انا اقفل الكيس كويس. الفكره دي علشان لو انت مش متوفر عندك الكبه تقدري تعمليه بكل سهوله. وده المدق بتاع البفتيك. نقدر نستخدم اي حاجه متوفره عندنا بالجهه الناعمه، وابدا ان انا انعم كل البسكويت والفول السوداني بتاعي لحد ما ينعم معايا بالظبط زي الكبه تمام. وهينعم بطريقه بسيطه جدا وسهله، وكمان يعني ما تغلبوش نفسكم خالص، وباسهل طريقه ان شاء الله، ومع بعض نعمل كل حاجه بسهوله وبساطه. عايزه اقول لكم كمان الكبه دي عندي من زواجي، يعني دي من ايام جوازي الصراحه، يعني حاجه محترمه جدا. تمام زي ما احنا ما شايفين هنا بوريكم ان الفول السوداني مع البسكويت ناعم تماما، بقى زي الكبه بالظبط يا جماعه. ومعايا هنا في البوله هبدا ان انا انزل بالخليط بتاعنا اللي احنا نعمناه كويس جدا في الكبه وفي الكيس بالشكل ده. شايفين بقى ما شاء الله بقى يعني بودره معانا. تمام. كملوا بس معايا، الوصفه دي تحفه جدا، وبجد الولاد هيتجننوا عليها، بجد طعمها حلو قوي وكمان لذيذه خالص. هنا معايا بقى النوع ده من الشوكولاته القابله للدهن. نقدر نستخدم النوتيلا او الميكستيلا او جوتين، النوع اللي انتوا حابينه او تقدروا تجيبوه، خلاص مفيش مشكله تماما. كمان نقدر نستخدم صوص الشوكولاته اللي احنا عملناه سوا مع بعض قبل كده، لكن الكميه اللي كانت عندي ما كانتش تكفي خالص. طيب هتقولوا لي استخدمت قد ايه من الشوكولاته القابله للدهن؟ استخدمت قد ايه؟ حوالي 200 جرام. يعني على ال 260 جرام من البسكويت استخدمت 200 جرام من الشوكولاته. وطبعا بنزل بالتدريج وبعجن الخليط بتاعي وبقلبه بالشكل ده لوقت ما يكون معايا قطعه متماسكه، او ان انا اقدر ان انا لما اجي اكورها الاقيها تتكور معايا بكل سهوله زي ما احنا ما شايفين مع بعض كده. هنا انا طبعا الايد اللي كنت بشتغل بيها طبعا يعني كلها شوكولاته فمش هتقدر تعمل معايا تمام، لكن عملت بالايد التانية فطلعت معايا اتكورت وكل سهوله وتمام خالص. يعني بزود الشوكولاته بالتدريج لحد ما توصل للمرحله اللي احنا شايفينها مع بعض دي. شايفين بقى ما شاء الله، يعني تتخيلوا كده طعم البسكويت مع الفول السوداني مع النوتيلا، يعني حاجه كده ميكس جامد جدا جدا الصراحه. كمان نقدر نضيف عليها لو احنا حابين نكهه جوز الهند، نقدر نزود كمان من جوز الهند المبشور، هيبقى كويس جدا معانا. وكمان نقدر نزود اي مكسرات احنا حابينها، مفيش مشكله تماما، بندق، لوز، عين جمل، كله هيبقى تمام جدا. وبيزود كمان القيمه الغذائيه، وكمان بيخلي طعم الحاجه احلى معانا. وهنا ببدأ ان انا اكور كل الكمية بتاعتي بقى، اعملها كور صغيرة على حسب الحجم اللي احنا عايزينه، لكن ده الحجم المعتاد فتمام جدا، وبيبقى طعمه حلو قوي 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 الصراحة. واللايك الجميل بتاعكم، لو لسه ما عملتوش لايك اعملوا لايك للفيديو الجميل خالص ده، وكمان كومنت منكم حلو بجد بيسعدني وبيفرحني. تعليقاتكم الجميلة ربنا ما يحرمني منكم ابدا يا اجمل واحلى اخوات في الدنيا.
وتسلم ايديكم مقدما، وربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا يا رب، اللهم امين. بعد ما خلصنا الكميه بتاعتنا نعمل ايه؟ على التلاجة على طول ندخلها في التلاجة او البراد لمده قد ايه؟ نص ساعه. ودلوقتي نجهز الطبقه الخارجيه او الكفر للكويرات بتاعتنا، وهي ايه؟ الشوكولاته السايحه. هنبدا ان احنا نجيب الشوكولاته بتاعتنا ومعانا حله وعليها كازرولة او عليها طاسه، والحله بيكون فيها شويه من الميه. اهم حاجه ان الشوكولاته مش يلمسها اي ميه تماما علشان مش تخرز مننا وتفصل وتبوظ مننا. هنا بقى معايا الشوكولاته اللي انا بستخدمها دي اسمها سوي كوك، بجد نوعتها كويسه جدا. تقدري تستخدمي اي نوع انت حباه، دريم او سما او اي نوع كان، مفيش مشكله تماما. الشوكولاته اللي انا بستخدمها دي شوكولاته بالحليب، مش دارك، مش اللي هي الشوكولاته الغامقه، لا دي افضل كتير لان الولاد اللي هياكلوها فانا مش عايزه فيها نسبه الكافيين تكون عاليه، فبستخدم لهم الشوكولاته بالحليب دي افضل كتير واخف، وكمان بيبقى طعمها حلو قوي. بضيف على الشوكولاته وهي بتتسيح معلقه كبيره من الزيت، دي بتديها لمعه حلوه وكمان بتخلي قوامها ممتاز. بعد ما سيحنا الشوكولاته مش بتاخد وقت تماما على البوتاجاز، تقريبا 10 دقايق وبتكون فكت وساحت بالشكل ده. ومعايا شويه من المكسرات المجروشه، بندق على لوز على عين جمل. عايزه اقول لكم يفضل تكون كمان خشنه شويه عن كده، ما تكونش بودره قوي كده، لكن تمام جدا. وبنزل بجزء من المكسرات على الشوكولاته بالشكل ده بقى بيبقى يعني حاجه تحفه قوي وبتدي شكل جميل. هنا بقول لكم لو المكسرات بتاعتي كانت حبيبات كبيره شويه تكون اجمل كمان. لقيت هنا قطعه من عين الجمل اللي كانت سليمه زي ما هي، فطبعا مش هتنفع خالص فاستبعدتها تماما. والكويرات بتاعتنا بعد ما قضت نص ساعه في التلاجة يعني تمسكت شويه وبقت تمام معانا، تقدري تدخليها الفريزر 10 دقايق لو انت مستعجله تبقى كويس جدا. بنزل بقى الكويرات بتاعه البسكويت كده بالشوكولاته. عارفين يعني طعم البسكويت بالنوتيلا عامل زي طعم البسكويفر اللي احنا بنشتريه، بصراحه الطعم بيبقى تحفه جدا، يعني بيدي قيمه غذائيه عاليه كمان لان فيها البسكويت كله بيبقى حاجات كويسه خالص. كمان الفول السوداني كله فوائد عظيمه، وزيت الفول السوداني دوت تحفه جدا. والنوتيلا طبعا كلها يعني كربوهيدرات جامده. بألف هنا وشفا يا رب. ودي طريقه جميله جدا نقدر نستغل بيها البسكويت. لو باقي عندنا بسكويت من بتاع العيد او بسكويت المدارس هيبقى كويس جدا. وكمان نقدر نعمل بيه التشيز كيك اللي شفناه مع بعض في بدايه الفيديو، تشيز كيك الفراوله او المانجا او الشوكولاته، الثلاثه اطعم من بعض. ان شاء الله اسيب لكم اللينكات في صندوق الوصف. واتمنى يكون فيديو النهارده بيعجبكم باذن الله يا حبايبي وتنفذوه يبقى تمام جدا زي ما شايفين مع بعض كده بالشوكه وبنشيل بالراحه. عايزه اقول لكم كمان في المرحله دي مش ينفع خالص ان احنا نشيل الكويرات بتاعتنا على الاوراق. لو انتوا حابين تقدموها على اوراق الشوكولاته مش ينفع خالص نطلعها عليها لان بيكون في بعض الزيادات زي ما احنا ما شايفين مع بعض. نطلعها على ورقه زبده او نطلعها على اطباق بالشكل ده. بعد ما خلصنا الكميه بتاعتنا، وعايزه اقول لكم في كميه اكبر كمان، ولكن ولادي بألف هنا وشفا ما استنوش خالص. وندخلهم التلاجة، يعني سيبوهم بقى براحتهم في التلاجة خالص، يعني الوقت كده ما تحبوا ان انتوا تقدموهم تمام. كل ما بيقعدوا اكتر بيتماسكوا اكتر وبيبقوا تمام. الشوكولاته طبعا بتتماسك بسهوله خالص، لكن عايزه اقول لكم الشوكولاته بالحليب بتتماسك يعني ببطء شويه عن الشوكولاته الدارك اللي هي الغامقه، لكن بجد بتبقى فايدتها احسن، وكمان قله الكافيين فيها بتبقى كويسه عن الشوكولاته الغامقه يعني، فده كده تمام خالص. طبعا هنا بوريكم الكويرات بتاعتنا. الحبيبات الصغيره دي حبيبات الشوكولاته، حبيبات المكسرات اللي احنا ضايفينها. فانا بقول لكم كل ما بنزود الحبيبات يعني نخليها حجمها اكبر بتظهر معانا اكتر. لكن ما شاء الله شايفين الجمال، طعمها خطير. جربوها هتعجبكم جدا باذن الله. اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم، ولو عجبكم ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناه، فعلوا زر الجرس على الكل عشان يوصلكم مني كل جديد. وزي ما بقول لكم دايما يا حبايبي، لو في وصفه معينه حابين نعملها سوا اكتبوا لي في الكومنتات وعيني ليكم نعملها ان شاء الله سوا مع بعض. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.